اي ولش هاي السيارة؟ شوفيها؟ شو؟ خلينا نشوف الرقم، بالله خلينا نشوف الرقم. 1 والله نفسه، بس هاي نهايته 8. وشو 8؟ مو مشكلة، نشيل الثمانية نحط 9 بمكانها. اي والله يا دادا صدق. نشيل التسعة ذيك نحط 8 بمكانها. اي ماكو والله مشكلة. يا دادا صح. خلينا نروح نشوفها، امشي امشي. هي هاي نريدها السيارة، نريدها هي صدق صدق، وطلعت لنا الدور شركة. روح ابوي وروح ابوي، ماكو سيارة. حجي حجي، مو جاي اصيح عليك. شكو عمي، ايش بيك؟ صار لي ساعة اصيح عليك، وين طاب؟ ساعة؟ ايه. شنو ساعة ابوي؟ ايش انت ياهو؟ انا عامل. عامل بياع. اوه لا تضل تحشش، شو تريد؟ شو اريد؟ ابو المعرض. ابو المعرض جوه. شنو جوه؟ ابو المعرض، ابو المعرض. ايه ابوي ابو المعرض. ابوك ابو المعرض؟ ايه. وابوه ابو المعرض. إيه؟ ابو المعرض ابوك. ايه ابوي وانت؟ ابو المعرض. انا ابنه. انت ابن ابو المعرض؟ ايه. ابو المعرض ابوك. ابوي. ولك عمي انا شنو شغل ابوك؟ انا ابوك اريد ابوك، انا اريد ابو السيارة، من ابو السيارة؟ ابوي. روح صيح لنا ابوك. يلا هسه صايح لك اياه. روح جابت رقه ولا جابتك اي والله. شنو؟ لا قصدي الرقة مرقمه لو ما نفس. دير بالك. شنو؟ تعال. في هذا خبي. ابوي هذا يروح يسحب. اقول لك صعدي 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 صعدي. فاتح. ابوي اجيب المفاتيح المفاتيح، ولك المفاتيح عمي. يا اهلا وسهلا بكم وبجيتكم. الله يحفظك حج من نعمك، حج جاي عليك توجبنا بالسعر. اي والله حج ودارينا احنا هم عاملك. صار بس اكو قضية، انت جيتكم غالية وعلى راسي والله. وتعرفونا احنا اقدم ناس هنا بالمعارض، يعني جد جد جدي كان يبيع حصونه مفرد تتذكرون؟ ابوي ابوي ها ولد جو عائلة مرة ورجال. جاي ناس شو تريد؟ يشترون هاي السيارة مالتنا. سيارة؟ اي ايه مبين عليهم شو رايك؟ اي ابوي جيتكم علي خير، انتم ابقوا بس اشوف الجماعة واجيكم. براحتك حج. تجي لو لا؟ جاي ولك. مال غنم. هلا روح ابوي، احسن سيارة بالسواوير، احسن سيارة. شوفوا مو قليش هذا الجراج خوش بيه سيارة وسيارتنا بالجراج. اي شلون عبالك؟ انا عبالك ما اعرف، انا اعرف ابوي. هسه غير روح هذا وين ابوه؟ وين ابوه هذا؟ وين صار؟ عمي روحوا الله يعطيكم، روحوا ابوي. شنو يا عمي؟ والله ذبحتونا مجاجين، نوب مريض، نوب ما ادري شنو، نوب ابن طايح من السطح، ما مليتوا من الجداوه؟ عمي مجاجي شيش عمي، احنا جايين نريد هاي السيارة. العفو انا اسف، انا اسف يا اخي اعذرني، يعني والله دايخين. انا اقول المعرض مالي نور. يا اهلا وسهلا بكم جيتكم، هذا معرضكم، يا سيارة تعجبكم براحتكم. رحم الله والديك، الف رحمه على والديك. انت شنو؟ انت تؤمر امر. الله يخليك. انت بس فك عينك وشوف. ادري عن دكتور عيون، يعني قصدي انت اختار سيارة. اختاريت انا هاي. بالعافية عليك. الله يعافيك. وين المفاتيح؟ هذا كنتور. محمد شلون افتحها؟ switch هي نفس الشيء، مفاتيح switch نفس الشيء. ابوي جيب ال switch. يا اهلا وسهلا. ايه طالعين. لا مو طالعين. لا يابا مو هسه، خلينا نقعد نرتاح شوفوا شاياتكم تدللون علينا. لا ابوي ما يصير غير يعني غير امر امر. ها ابوي ابوي ها switch. ها ابوي هم زين ما قربت ال switch. هذا انا رايح. المفاتيح المفاتيح هذا يابا switch سيارة. صبري صبري عمي، تصبر تصبريني. انت امشي امشي اصعدي امشي امشي. اي عفي براحتك، سيارتك هذا المعرض مالتك. شنو يبغى علي؟ روح بس ادري بس ادري. اصعدي اصعدي هنا، اصعدي هنا بس بس اصعدي بالصدر. هلا هلا ها شنو؟ اصعدي بالصدر. اصعدي اليوم افررت بغداد كلها. اليوم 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 اليوم. هلا صفقي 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 صفقي. سد الباب، عين عندكم زفه؟ سد الباب. يا اهلا وسهلا. شنو اهلا وسهلا؟ يعني قلب. ها بشر اخي، شلون هالسياره؟ خبر سيارة، ماكو سيارة حلوة. بالعافية عليكم. سيارتنا نعرفها. بالعافية عليكم. هسه تفضلوا يا الادارة حتى شنو نتكاتب. شنو نتكاتب على شنو؟ اي سيارة ما تريد تشتريها؟ ابويا سيارتنا نشتريها شنو؟ سيارتنا ربحناها من الشركة. سيارتك شنو؟ عم تعال شوف عمي قليله. كلنا. بس فهمني انت اول مرة فهمني. شوف هاي شنو الرسالة؟ اي مو يقول هاي لقد ربحت معنا سيارة رصاصي عالية. ربحتها؟ اي خذ عمرك هي سيارة ما عندها ايدون. اختي فهميني هذا زين يحكي زوجك. اخي غير هاي السيارة مالتنا واحنا ربحناها. قبر عوسى انت تفتهم يابا، انت بتفهم غلط. هاي الرسالة مال شركة عادية، بعدين هذا معرض اهلي مال سيارات، قابل ابيع سيارات نايلون يا اخي. مفهوم جاي ينصبون عليكم الشركات مال. يا اخي هم قالوا اقرب جراج، اقرب جراج في سيارة اخذوه. كيفك يا اخي؟ نوزع ثواب، خو ما نوزع ثواب في دول عمرك. تفضل اخي انزل. وين انزل؟ انزل السيارة. عمي سيارتنا ما نعطيها، تمام عمي ولا؟ ربحناها وما انزل غصبا على يرضى وما يرضى اخذها. غصبا على يرضى وما يرضى؟ ايه شاخذها مني، اجري ايش ماخذ؟ صخرة خو صخرة. والله كل شيء ماكو، كنا على الغنين هذا يا استاذ كريم. يلا الى هنا ناتي على نهاية حلقتنا من برنامج سوالف حلوة، نلتقيكم في حلقات قادمة ان شاء الله. في امان الله.